شوية البرد عشان مع الدراري دابا. نخدمو قلنا ناسيونال 2019 PC normal ماشي الغاتخاباج normal. Donc afin d'étudier la relation entre les réactions responsables de la consommation d'oxygène et la libération d'énergie au niveau du muscle. Au niveau du muscle, on suggère les données suivantes. Lors des compétitions dans les zones de haute altitude, les performances physiques des athlètes exerçant dans les zones de basse altitude s'affaiblissent. عارفين هادشي ياك؟ قلنا ملي الانسان كيطلع كيدير الرياضه في الهوت التيتيود كينقص لو روندومون ديالو، ما كيبقاش يجري مزيان، ما كيبقاش يلعب مزيان. متفقين؟ واش بغينا ندرسو اليوم ياك؟ كنا شفنا شحال هادي في القسم. قلنا ملي الانسان الرياضي كيطلع لي هوت التيتيود وكيدير الرياضه اش كيوقع ليه؟ كيكون لو روندومون ديالو فابل ديميني. On observe une diminution du rendement des athlètes ou bien des compétiteurs. Alors حنا بغينا نعرفوا اليوم ندرسوا شنو لي في ولا كيفاش علاش كينقص داك لو روندومون des athlètes dans les hautes altitudes. عطاونا واحد الدوكيمون نيميرو 1 نرسمو لكم. الطابلو هو هذا. دونك شنو عطاونا هنايا؟ عطاونا فوالا هنا عندنا ماراثون دو غابا، كتعرفوا رابا فين جات؟ عطاونا ماراثون دو كولورادو في يو اس اي وماراثون دو مكسيكو في المكسيك بيان سور والماراثون دو لا بي هنا في بوليفيا. 4 ياك؟ ونعطاونا لالتيتيود. المهم هنا باش منطولش ندير لكم هنايا غير ماراثون دو غابا هنايا ماراثون كولورادو في المكسيك وهنا ماراثون مكسيكو وهنا عطاونا ماراثون في لا بوليفي. مكيهمناش ناس السميات، كيهمنا هو لالتيتيود ديالها. عطاونا لالتيتيود دو شاك فيل. بالنسبة لرابا لالتيتيود ديالها هنا عطانا التيتيود بارابور او نيفو دو لا مير. التيتيود شنو هو الالتيتيود؟ هو العلو بالنسبة لمستوى البحر. شحال باش بعيدة على البحر؟ رابا 26 متر. كولورادو يعني في يو اس اي 1823 متر. مكسيكو 2400 بليتو و 240 متر. و بوليفي عندنا 3658 متر. لا غومارك الاولى انا قد ما مشيتي من غابه فيغ بوليفي اش كتلاحظ؟ il y a une augmentation de l'altitude. هنا la pression partielle d'O2. La pression partielle d'O2 représente la concentration de l'oxygène. Attends, la pression partielle d'O2. كتسمع لا بريسيون بارسيال دو زعما شحال كاين اودو تمايا؟ في رابا كاين شحال؟ 159. في هنا في كولورادو في اس اي 125. في مكسيكو 110 وفي بوليفي شحال؟ 97. دونك كتلاحظوا قد ما كيتزاد لينا لالتيتيود قد ما كينقص لا بريسيون بارسيال دو لوكسيجين. دابا عطاونا من بعد لو ريكور انغوجيستري. ريكور كتعرفوا ملي كيجري العداء كاين المسافه اللي داك المده كيقطعها داك السباق. ريكور انغوجيستري متفقين؟ في ماراثون ديال الرابا درنا 2 سوايع 2 زور
10 minutes 10 minutes و 36 secondes. في ماراثون ديال كولورادو درنا 2 سوايع و 18 دقيقة 18 دقيقة و 6 ثواني. بالنسبة لمكسيكو درنا 2 سوايع و 19 دقيقة 19 minutes و 24 secondes. وبوليفي درنا 2 سوايع و 26 minutes و 0 secondes. هذه راه 26 minutes. Bon, سؤال. En vous basant sur le document, décrivez les variations des records enregistrés en fonction de l'altitude. Décrivez les variations de records enregistrés en fonction de l'altitude. Il y a une l'altitude, mais le record enregistré. Ça fait. En vous basant sur le document, la table Zema, décrivez les variations des records enregistrés en fonction de l'altitude. يلا شو نديرو في نظركم؟ واش ممكن نديرو؟ شنو نلاحظوا؟ شنو يوقع لو record enregistré en fonction de l'altitude. Alors, on observe quoi? On observe une élévation du record du marathon avec l'augmentation de l'altitude. قد ما تزاد l'altitude كيتزاد ليا لو record enregistré. كيتزاد لو record. هنا لو record يلاه 10 جوج 10 دقائق و 36 ثانية. أما لو record شحال هنا في لي هوت altitude 2 سوايع و 26 دقيقة. شحال زايدة 16 دقيقة بالزايدة تقريبا. دونك شنقولو هنا؟ نقولو on observe quoi? Une augmentation du record enregistré avec l'augmentation de l'altitude. صافي phrase simple. كهضره 2019 explique-moi الجوج ما نضيعوش الوقت نديرو بزاف د الوطنية. Donc première réponse, on observe une augmentation de du record plutôt, du record enregistré avec l'augmentation de l'altitude. Avec l'augmentation de l'altitude. نعاود اش كاين في السؤال قالك؟ قالك في السؤال décrivez. سمعني دري. اش قالك؟ décrivez l'évolution du record enregistré en fonction de l'altitude. ندوي غير على لو record enregistré مع l'altitude وبس صافي. تلقى السؤال تلقى عليه نص نقطة بلا ما نطول. ماشي ندويتي على البريسيون دوكسيجين داكشي. شي يكون السؤال موالي. صافقين. لا دوزيام كيسيون. فوالا. دونك عطانا واحد لا فيغور. بغينا نعرفوا هذا نقرا لكم معطيات pour illustrer la relation entre l'altitude et la baisse de rendement physique. بغينا نعرفوا شنو هي العلاقه ما بين l'altitude يعني كيتزاد l'altitude ولا l'élevation du record. علاش قد ما تزاد l'altitude كيتزاد لو record. شي بغينا نعرفوا pourquoi. صافقين. Voilà. On propose le document 2 qui présente l'effet de l'altitude sur la quantité de dioxygène qui approvisionne les cellules. شو معدم؟ عطانا واحد الدوكيمون. دوكيمون بحال هكا.
اش كاين فيه دوكيمون اش كاين فيه كاين هنايا عندكم فوالا هنا البريسيون بارسيال هنا عندك بريسيون بارسيال ديال من دو دو متفقين هنا كاين 25 هنايا 50 هنايا 100 هنا 150 هنايا عندنا كنشوفوا لا بريسيون بارسيال ديالو كيوصل فين كيوصل اللي كيكون فلاغ بعدا اللي كان فلاغ شحال اللي كيوصل لي بومو كتعرف باننا كنصوا الهواء كيكون بعدا الهواء كيكون الاكسجين في الهواء كندخلوا بعدا لي بومو كندخلوا لي زارتير مش شرايين كيخرج من القلب متفقين يعني بحال قلتي خرج من القلب يلا خرج من القلب لي زارتير لي سيلول كيمشي لي سيلول وعاد عندي هنايا لي فين هما اللي كتجمع الدم كيخرج من لي سيلول هما لي فين نعاود دابا الدم كيكون في الاول في الهواء على برا كندخلوه على برا هو على الفلاغ متفقين نعاود الاكسجين كيكون على برا كيكون فلاغ من بعد كيدوز لي بومو من لي بومو كيدوز للقلب وتيدوز لي زارتير ولي زارتير كيفرقوا مع لي سيلول متفقين ولي سيلول ملي كيستعملوا داك الدم كياخذوا من الاكسجين كيعطيوه لي فين هما كيردوه للقلب دونك حنا غنشوفوا هنايا الا كنتي او نيفو دو لا مير au niveau de la mer كيكون لا كونسونطراسيون دوكسيجين في البدايه في l'air شحال 150 في لي بومون كتهبط من 150 حتى ل 100 لي بومون كتلقاها 100 متفقين لي زارتير فوالا هي 100 في لي سيلول كتهبط حتى ل 50 وكتبقى في ليفين 50 شو مع دابا الا هادشي او نيفو دو لا مير دير هكا نفرق لكم بالكم ماشي مزيان فوالا هادشي او نيفو دو لا مير لا كونسونطراسيون لا بريسيون بارسيال دو دو بريسيون بارسيال دو دون لير شحال ستابل 150 بو ديمينيي les poumons jusqu'à arriver au 100, il stabilise dans les artères à une valeur de 100, puis diminue au niveau des cellules de 100 jusqu'à 50, puis stabilise dans les veines. Ça fait دابا هادشي au niveau de la mer. دابا نرسم لكم كيكون الانسان في الجبل في العلو يعني au sommet de l'Everest. l'Everest هو اعلى قمه جبليه كاين في الهند ياك sommet de l'Everest. غنشوفوا شحال لا بريسيون بارسيال دوكسيجين في العير يلا كيكون 50 متفقين في لي بومو داكشي اللي فمو كيهبط حتى لهنايا شويه عاوتاني في لي زارتير كيبقى فيكس ستابل شويه كيهبط في لي سيلول متفقين يعني كميه قليله كتوصل لي سيلول وعطاونا واحد اللعيبه بحال هكا قالك هادي هي لا كونتيتي سميناها هنايا هادي هي واحد سماوها واحد في المفتاح وهذه هي جوج شنو هي واحد هي لا كونتيتي دو لوكسيجين كي arrive ياك كي arrive aux cellules au niveau de la mer تعرف كاين شحال كتوصل كميه كبيره شو هي خدات لا سيلول كيوصل هادشي هذا كتاخذ منه هادشي هذا كامل وكدوز لي فين هادشي يعني شحال خدات لا سيلول نعاود لكم دابا في لا بريسيون بارسيال ديال اودو فلاغ كان شحال 150 ملي انت كدير كتانسبيري لا كتدخل الهواء ياك ملي كتدخلو ما كيمشيش كله لي بومو وانت دخلتي لي بومو بعدا ولكن في لي بومو ماشي كله غيدخل للدم لا شي كيدخل للدم شي كتردو ياك
دونك ملي كنديرو كتانسبيري كتدخل الهواء، ملي كتاكسبيري راه كترد شي حاجه، يعني ماشي كله كتدخلو للقلب ديالك، شي حاجه كتدخلها شحال كتردها. داكشي دخلتي 150 رجعتيها صافي. شحال دخلتي هنا 100. دونك نعاود في الهواء كانت هذيك 150. ملي انسبيريتي الهواء دخلتيه لي بومون، شحال استفدتي غير من 100. 150 اخرى رديتيها باغ اكسبيراسيون. ديك 100 كتفرقها لي زارتير على لي سيلول، وصلتها لي سيلول. لي سيلول كيستعملوهاش كلها، شحال استعملوا؟ دونك من 100 ل 50 استعملوا 50، و50 الاخرى غترجع في الدم صافي غترجع. دونك هاد واحد هي لا كونتيتي دوكسيجين كي arrive، لا كونتيتي دوكسيجين. نعم ما هاديش مشكل عاوتاني. دونك هاد واحد شنو هي لا كونتيتي دوكسيجين ياك كي arrive au niveau des cellules au niveau de la mer. الا كنتي حدا البحر. اما الا كنتي في القمه ديال ايفرست شحال كتوصل لك لي سيلول ديالك؟ شويه شويه صافي. السؤال ياك on vous basons sur les documents 1 et 2، اعتمدوا على هذا وهذا ياك. proposer une hypothèse pour expliquer la relation entre l'altitude et la baisse de rendement physique des athlètes du marathon. صافقين ياك عطيني واحد ليبوتيز اللي كتفسر بها، تتوضع بها العلاقه او relation entre l'altitude et la baisse du rendement physique des athlètes de marathon. متفقين؟ دونك غنحاولوا نستعملوا هاد الدوكيمون هذا وهاد الدوكيمون ونعطيو واحد ليبوتيز، يعني سو فورم ديبوتيز pour expliquer ياك la diminution, bien la relation entre l'altitude et la baisse de rendement physique des athlètes du marathon. صافقين؟ دونك فكروا فيها شي شويه. باينه لا غولاسيون كتبان لي. شو يوقع في لي هوت التيتود؟ il y a diminution de la quantité d'oxygène délivrée aux cellules. متفقين؟ يعني الاكسجين كيوصل للسيل تيضعف. لاحظتوا هنا اش قلنا هنا؟ ملي كنمشيو من الا مشيتي الا مشيتي هذه قلنا لا سومي، هذه هنا في السومي ديال ايفرست، يعني دي هوت التيتود. في لي هوت التيتود كنلاحظوا ان لا كونتيتي دوكسيجين كي اريف او سيلول كتنقص. كتكون في نيفو د الماء كتكون كثيره الشيء، ملي كتكون في لي هوت التيتود كتولي صغيره. Voilà, très bien. Quand l'altitude augmente, O2 diminue dans les cellules. Quoi d'autre? Il ينقص O2 شنو يوقع؟ غتنقص كوا؟ l'intensité respiratoire، وبالتالي غتنقص la quantité d'énergie. متفقين؟ وبالتالي غينقص لو روندومون. دونك هادي لا غولاسيون. دونك شنو نقولو؟ Dans les hautes altitudes, la quantité d'oxygène qui arrive aux cellules diminue. Ça fait diminue. Donc il y aura diminution de l'intensité de la respiration cellulaire, ce qui va provoquer une diminution de la concentration d'ATP dans les cellules et par la suite une diminution du rendement des زاتليت. شوف هذا راه مهم بزاف، مكاينش في الدرس هادشي كنردوا البال. شي غيتحطكم هذا العام بحال هاد الشيء هذا لي زاتليت لالتيتي كدا، ردوا البال بحال الشيء هذا. نعاود بنتوما ديما قد ما طلعنا في العلو قد ما تزاد لالتيتيد كتنقص لا كونسونطراسيون ديال الاكسجين، ولا نقصات لا كونسونطراسيون ديال الاكسجين كتنقص لا كونسونطراسيون دوكسيجين اللي غتوصل لي سيلول لي فيبر ميسكولار. ولو نقصات لا كونسونطراسيون d'oxygène qui arrive au fibre musculaire غتنقص l'intensité de la respiration cellulaire. ولا نقصات l'intensité de la respiration cellulaire غتنقص quantité d'ATP، غتنقص الATP اللي كتصايب. ولا نقصات quantité d'ATP غتنقص الروندومون بيان سور، غينقص الروندومون دي زاتليت. ممكن واحد ليبوتيز اخرى نقولوا بان قد ما طلعنا في الالتيتيد
كتنقص la concentration de l'oxygène. Donc كتنقص la concentration d'oxygène qui arrive aux cellules. متفقين؟ دونك هنا دوك لي سيل كيديروا لا فيرمونطاسيون لاكتيك، وبما ان الفيرمونطاسيون لاكتيك عندها روندومون انرجيتيك فيبل، دونك يوقع ديمينيسيون دي روندومون فيزيك دي زاتليت. متفقين؟ دونك نعطيكم دو زيبوتيز باش نتخيروا فيهم. نديرو السؤال الثاني، ايبوتيز نيميرو 1. اهم حاجه هي انك كتلاحظ قد ما طلعتي في الجبل كيتزاد لالتيتود كينقص الاكسجين، وقد ما نقص الاكسجين في الهواء غينقص الاكسجين اللي كيوصل لي سيلول، ولا نقص الاكسجين غيوصل لي سيلول غتنقص لا ريسبيراسيون سيلولار. متفقين؟ الا نقصت لا ريسبيراسيون سيلولار غتنقص لا كونتيتي ديال لا تي بي برودويت، وبالتالي غينقص لو روندومون دي زاتليت. نكتب هاد ليبوتيز الاولى. متفقين؟ dans les hautes altitudes, dans les hautes altitudes, la quantité d'O2 qui arrive aux cellules, aux cellules, diminue. Ce qui provoque une diminution de l'intensité. تيبان لكم الدراري ياك؟ أو diminution de l'intensité respiratoire provoquant une diminution de la quantité d'ATP produite, donc une régression de quoi? Du rendement physique des athlètes. وعقلوا على شي مزيانة des athlètes. شوف خوات العبادي، قد ما طلعتي في الجبل، قد ما طلعتي فين في الجبل اش كيوقع؟ كيتنقص لا كونسونطراسيون، كيتزاد لالتيتود ياك، كتنقص لا كونسونطراسيون دوكسيجين دون لير، اذا كتنقص لا كونسونطراسيون دوكسيجين اللي كتوصل لي سيلول ميسكولار، دونك هاد لا ريسبيراسيون ديالك تولي قليله، دونك كتكون لا كونتيتي دا تي بي برودويت قليله، دونك غادي يكون باس دي روندومون انرجيتيك ياك، يكون باس دي روندومون شي لي زاتيت. ولا ايبوتيز 2 شنو نقولوا؟ غير هنا ما نهضروش على لا ريسبيراسيون، نهضروا على لا فيرمونطاسيون. شنو نقولوا dans les hautes altitudes la quantité d'O2 qui arrive aux cellules diminue, ce qui provoque une diminution de l'intensité respiratoire ياك، ce qui favorise la fermentation. نكتبها تيخليه يدير لا فيرمونطاسيون لاكتيك. وبالنسبه نقول لي or la fermentation lactique puisqu'il a un rendement énergétique faible, un bilan énergétique faible, donc il provoque une augmentation de la fatigabilité, donc baisse du rendement physique des athlètes. C'est هي hypothèse 2. واخا نكتبوها شنو hypothèse 2. هي طلبت تما hypothèse وحده. Hypothèse 2. Dans les hautes altitudes,
altitude, la quantité d'eau qui arrive aux cellules qui كتولي diminue كتنقص ديك la quantité زيد ce qui provoque la diminution de la respiration, de l'intensité respiratoire, ياك respiratoire et favorise quoi? Favorise la fermentation lactique. Ça fait si on dit la fermentation lactique qui a un bilan énergétique faible. عندها bilan énergétique faible, ce qui provoque une diminution du rendement, une diminution du rendement physique des athlètes. الشي راه ما عندك ما تحفظ فهمتي الشي راه ما تعاود تحفظ الدرس ما تطفروش خاصكم تخدموا بحال التمارين بزاف متفقين فهم هادشي دونك الفكره العامه شنو هي قد ما كتزاد لالتيجي زعما قد ما كتطلع في الجبل كتنقص لا كونسونطراسيون دوكسيجين دون لير وبالتالي كتنقص لا كونسونطراسيون دو ديليفري aux cellules aux fibres musculaires donc كتنقص l'intensité respiratoire وكتزاد la fermentation lactique وكيولي le rendement énergétique faible parce que quantité d'ATP produite faible وبالتالي le rendement des athlètes غينقص كيولي faible متفقين دونك كنشوف لكم على ديال التمرين نبداوها نكملوا التمرين صافي مفهوم Voilà. D'abord, on a le rôle de l'oxygène dans les réactions respiratoires responsables de la production d'énergie. On a le rôle de l'O2. Qu'est-ce qu'il dit l'O2? أعطيتكم الدوكيمو هنا شوف دوكيمو آخر صفحة جديدة لاحظوا معي عطيتكم هاد الدوكيمون هذا وردوا معايا البال مزيان حيت شي راه مهم هنا خاصنا نعرفوا كيف نتعامل مع المبيانات مع الجرافيك ردوا البال عطيتكم هاد الدوكيمون هذا هنا عندنا concentration d'O2 ياك en fonction du temps هنا عندنا لو وهنا عندنا la concentration d'ATP voilà concentration d'ATP متفقين هنا غنضيفو on va ajouter شنو RH2 عقلتو شنو هي RH2 راه هي FADH2 ولا NADH+ عقلتي عليهم RH2 هما ترونسبورتور ريدوي اللي كتسمع RH2 ولا TH2 شنو هما هادو سون لي ترونسبورتور ريدوي كيقصدوا بهم NADH+ ولا FADH2 هنا on a ajouté في هذا المومون هذا on a ajouté RH2 plus ADP plus P même chose ici on a ajouté RH2
et ADP plus pi. Et on a suivi quoi? La concentration d'O2 et la concentration d'ATP. O2 نديرو بخط متقطع هكا و ATP نديرو بخط متواصل. نحط لها هنايا باش يبان مقادق. اش يوقع لا كونسونطراسيون دو2 كانت تهبط بشويه زدك طق ولا كتهبط بالزربه ATP même chose صافقين لا كيسيون عطاونا هنايا لا شين ريسبيراتوار عندك لا فونكسيونمون دو لا شين ريسبيراتوار كما عارفينها ياك عقل لا شين ريسبيراتوار عندك لو كومبلكس نيميرو 1 ها هو كومبلكس نيميرو 1 كومبلكس نيميرو 2 هنا عندك الكينون هنا كومبلكس نيميرو 3 هنايا عندك السيتوكروم الكومبلكس نيميرو 4 وعندك لا سفير بيدونكولي هاي متفقين عاقلين حافظين اش كدير لا شين ريسبيراتوار دونك راه باين اش كدير ترانسميسيون دي الكترون دي لو بروميير دونور اللي هو RH2 ياك كنقول RH2 زعما FADH+ ولا NADH+ vers le dernier récepteur O2 عقلتو لا O2 اللي كيولي H qui devient H2O اش كدير عاوتاني il assure la transmission des protons H+ منين من la matrice l'espace intermembranaire كدوز H+ منين من la matrice l'espace intermembranaire من بعد les H+ reviennent par la sphère pédonculée هاي كترجع par la sphère pédonculée اش كدير لا سفير الفوسفوريل ADP و ATP نعاود دونك شنو عطاوني هاد الدوكيمون 1 دوكيمون 2 هاد الجوج هذا حنا بالنسبه للتمرين راه سميتو دوكيمون 3 دوكيمون 4 دونك هنا عندك لو فونكسيونمون دو لا شين ريسبيراتوار اللي اون برانسيب كلشي ضابطها ما يمكنش تخدم التمرين انت ما ضابطش هاد لا شين ريسبيراتوار راه تحط لك السؤال هو troisième question donc en exploitant en vous basant sur le document 3 et 4 montrez la relation entre le dioxygène et la production d'énergie cellulaire تستغل هاد لي دو دوكيمون بجوج وغتبين ليا la relation entre l'O2 et la production d'ATP donc en exploitant les documents 3 et 4, voilà, montrer la relation entre l'oxygène et la production d'ATP. اش خاصني ندير؟ بعدا هذا خاصني اناليزي هذا ياك؟ ضروري كاين شي دوكيمون كذا خاص اناليزي. دونك شنو تلاحظوا هنايا؟ lorsqu'on a ajouté RH2 ADP au P. شنو تلاحظوا؟ une diminution rapide de la concentration d'O2 et une augmentation rapide de la concentration d'ATP. صافقين نعاود خاصني ندير الجواب خاصني اناليزي هذا وعاد هذا راه احفظ هذا راه كلشي يكتبها المكتبات خاصو الاعدام هذه راه خاصكم ضابطها دونك السؤال حامض وسهل دونك قالك سيدي اعتمد لي على لي دو دوكيمون en exploitant les deux documents, montrer la relation entre O2 et la production d'ATP. اش خاصني ندير؟ بغيت ندير الجواب خاصني اناليزي الدوكيمون الاول ديالي ساهل هنا اش كنلاحظوا lorsqu'on ajoute RH2 plus ADP plus PI on observe une augmentation de la concentration d'ATP et une diminution de la concentration d'O2 دابا اشنو هي لا رولاسيون بين O2 و ATP هي هذه كامل lorsqu'on ajoute les transporteurs réduits, il y a activation de la chaîne respiratoire. Activa la chaîne respiratoire.
Ce qui provoque la transmission des électrons dès les premiers donneurs RH2 vers le dernier récepteur O2. Ce qui provoque aussi la transmission des protons H+, dès la matrice vers l'espace intermembranaire. Ce qui provoque la création d'un gradient de protons H+. Puis les H+, reviennent par la sphère pédonculaire qui phosphoryle ADP en ATP. دونك جبتي الريلاسيون بين O2 و ATP. نعاود اش غادي في الجواب غناناليزي هاد الدوكيمون هذا l'analyse سهله غنقول lorsqu'on ajoute RH2 plus AD là on observe après l'ajout l'injection de RH2 plus AD plus PI une augmentation de la concentration d'ATP et une diminution de la concentration d'O2 point نجي دابا الدوكيمون 4 selon le document numéro 4 اش كنلاحظوا après l'ajout de RH2 plus ADP plus PI il y a activation de la chaîne respiratoire provoquant la transmission des électrons dès les premiers donneurs RH2 vers le dernier récepteur O2 qui devient H2O. Ce qui provoque la transmission des protons H+, dès la matrice vers l'espace intermembranaire pour créer un gradient de protons H+. Puisque la membrane interne est imperméable, les protons H+ reviennent par la sphère pédonculaire pour phosphoryler ADP en ATP. فهمت الشيء؟ بون اللي كيبان لكم هنا اساسي راه هي ضروري لاشين ريسبيراتوار تكون داك بابها. دونك غنديرو نجاوب. كتب السؤال 3. Répondre la question 3 غندير دوكيمون 3 هذا هو دوكيمون 3 ديالي ندير دوكيمون 3 كنجاوب باش المصحح نسهل على الامور دوكيمون 3 متفقين نكتب après l'injection de RH2 et d'ADP plus PI on observe une diminution d'O2 et augmentation d'ATP. صافقين بقى ليا دابا اش ندير بقى ليا قلت لكم دوكيومون 4 هذا دوكيومون 3 نكتبوه نكتبوه بحال هكا زيد دير بحال هكا جاوب الاستاذ كاين شاطر ملي كيصح ليكم هذاك الشيء منظم كدوخو ما دوكيومون 4 هادي راه حفاظه راه ديجا حفظتها لكم وعاودتها لكم مليار مره دونك راه خاصكم تكون داكينه على انا نقطع ما درتيش راه ما عندك باز واش نقول après l'injection de RH2 et ADP plus PI شي وقع la chaîne respiratoire شي وقع لها s'active كتخدم et transmet كتنقل les électrons dès le premier donneur شكون هو RH2 vers le dernier récepteur O2 qui devient H2O ياك et transmet les H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire. Espace intermembranaire pour créer un gradient des protons H+. Par la suite,
Les HP reviennent par la sphère pédonculée. Qui phosphoryle ADP en ATP. Voilà. C'est bien, c'est compris. Là, document 4, شوف انتم واش اناليزيو ديما اناليزيو لي غرافيك ولي طابلو. هذا ما تاناليزي فيه هذا. متفقين؟ دونك ديما انتم واش اناليزيو لي طابلو ولي غرافيك. Donc vous êtes obligé à les analyser. Mais document بحال ما analyser bien sûr. Ça après la question 3. Passons maintenant à la question numéro 4. 4, est-ce qu'on fait la vérification de l'hypothèse, bien sûr. En vous basant sur ce qui précède, vérifiez l'hypothèse proposée dans votre réponse à la question numéro 2. يلا دابا الجواب اللي عطينا من دابا منو خاصنا نتاكدوا من لا ريبونس على من ليبوتيز كنا بروبوزي. راه نفس الهضره نعاودوها. اش قلنا؟ حيت لاحظتوا هنا O2 كيشنشط لا ريسبيراسيون سي كتعطينا ATP. دونك كاينه غولاسيون ما بين O2 et l'ATP, n'est-ce pas? Donc اش غنقولوا؟ avec l'altitude. شنو يوقع avec l'altitude? Avec l'altitude, il y a diminution de la concentration d'O2 dans l'air. ياك؟ كتنقص la concentration ديال O2 في l'air. ملي كتنقص la concentration ديال O2 في l'air اش كيوقع؟ اش كيوقع؟ كتنقص la concentration d'O2 qui arrive aux cellules, bien aux fibres musculaires. Donc غتنقص bien sûr l'intensité respiratoire. Ou l'intensité respiratoire غتنقص la quantité d'oxygène produite. Plutôt d'ATP produite. La quantité d'ATP produite. Donc, donc, augmentation du pouvoir de fatigabilité. Donc, ce qui va provoquer la diminution du rendement des athlètes, n'est-ce pas? نعاودوا عقلوا هادشي مزيان. كما كنطلعوا في الجبل شي يوقع الأو2 كيقلال O2. وإلا قلال O2 حيت قلنا هنا شنو هنا راه كاينه غولاسيون étroite entre la concentration d'O2 et la concentration d'ATP. Donc إلا كثر O2 غتكثر ATP. إلا قلال O2 غتقلال ATP. n'est-ce pas ولا لا؟ وحنا بالنسبه لنا قد ما طلعنا في الجبل اش كيوقع الأو2 كيكثر ولا كينقص؟ كينقص. بالتالي نقص O2 ياك غتنقص لا ريسبيراسيون سيلولار. ما تخدمش لاشين ريسبيراتوار مزيان. دونك غتنقص لينا ATP. ولا نقصات ATP دونك لو روندومون ديال لي زاتليت غادي ينقص. ما يبقاوش يجريو مزيان غيحسوا دغيا بالعيا وغيعياو دغيا ويكون الروندومون ديالهم ما يكونش مزيان. دونك هذيك لا ديوري ديال لو ريكور غطوال. متفقين؟ كتبوا هادشي. دونك شنو قلنا؟ هادشي خاصكم تدقوا بابه. خاصكم تشدوه. هادشي ما كاينش في الدرس. دونك شنو قلنا؟ قد ما طلعنا في الجبل اش كيوقع لالتيتيود؟ كيتزاد. ولا تزاد لالتيتيود اش كيوقع؟ كيقلال الاكسجين. ويقلال الاكسجين اش كيوقع؟ غادي يقلال لانتونسيتي ريسبيراتوار. ولا قلالت لانتونسيتي ريسبيراتوار اش غيوقع؟ غيقلال لا تي بي برودويت بار لا ريسبيراسيون. ولا قلالت لا تي بي برودويت بار لا ريسبيراسيون اش غيوقع؟ غيوقع ريغريسيون دي روندومون دي زاتليت. لي زاتليت ما بقاوش يجريو مزيان. n'est-ce pas? نكتب لكم جواب. دونك هو كتبنا في ليبوتيز بحال انا نكتب ليبوتيز وصافي. 4 نكتبوا l'hypothèse est vérifiée. L'hypothèse numéro 1 درنا. L'hypothèse numéro 1 est vérifiée car lorsque l'altitude augmente
وكتسمع الناس اللي فيهم الضيقه ما يطلعوش للجبل. الناس اللي فيهم الضيقه كيضيقوا ما كيدخلوش الاكسجين مزيان، تقول لهم ما تطلعوش للجبل، طلع الجبل كيسخف، ما تطلعوش قمه الجبل، تقول ما غاتسخفوا. علاش؟ حيت هما ديجا عندهم نقص الاكسجين، يطلع للجبل يزيد ينقص الاكسجين غيسخف. علاش كيسخفوا؟ حيت الاوضون ما كيبقاش يدخل، لا ريسبيراسيون كتحبس، لا تي بي ما كتبقاش وكيسخفوا. Donc, l'hypothèse numéro 1 est vérifiée car lorsque l'altitude augmente, la concentration d'O2, qui arrive aux cellules diminue, la concentration d'O2 qui arrive aux cellules, ce qui provoque une diminution de l'intensité respiratoire, provoquant une diminution de la quantité d'ATP produite, ce qui provoque quoi? La baisse, la régression du rendement physique des athlètes. شوف راه بحال التماس غير ما تحفظ الدرس وما تجاوبش كنردوا البال. دونك نمشيو لا كيسيون سويفونت. اسمحوا لي طفى لي بيسي نقادو. فوالا نمشيو لا كيسيون سيفونت. بقى لنا السؤال الاخر، السؤال الخامس ديال الوطني هذا نحيدوه. قال لك pour surmonter la baisse de rendement physique des athlètes lors de la participation aux compétitions sportives dans les hautes altitudes, les préparateurs physiques des athlètes ont recours à l'entraîner dans les régions de haute altitude pendant les 3 semaines qui précèdent les compétitions. الكودي ملي شي واحد عنده شي مسابقه ديال الجزره مثلا في قمه الجبل في شي مدينه عاليه بزاف، هذوك لي زونترينور ديالهم كيديهم واحد 3 سيمانات لذاك المنطقه باش يترينيو بهم. فاهمين؟ قلت لكم دابا الا واحد لاتليت واحد العداء غادي يجري في واحد واخا ايمان نعاود لك، الا واحد العداء نعاود لكم ليبوتيز. دابا ها انت شوف اسمعوا لا كيسيون نيميرو 4، اسمعوا لي مزيان قلت لكم. العداء اللي كيجري في اعالي الجبال ياك ولا شي يكون في اعالي الجبال كيكون اودور قليل بارابور او نيفو دو لا مير. بلا شفنا او نيفو دو لا مير كيكون الاكسجين 150 في التركيز ديالو. في لا سومي ديفيرست يلا واصل 50 ناقص الثلثين اللي ناقص، يعني لا كونسونطراسيون دو قليله، وبالتالي داك اودو اللي غيوصل لي سيلول ديالك غيكون قليل، ودونك ما داش لا ريسبيراسيون مزيان، ما غتكونش لا ريسبيراسيون مزيانه، ولا ما كانش لا ريسبيراسيون مزيانه اتي بي عندك ما غتكونش مزيانه، غتكون قليله. ولا كانت اتي بي قليله ما تقدرش تجري مزيان، غتعيط غير تسخف. هادي هي ليبوتيز اللي درت هنايا. دابا
حتى تيما التمرين. هاك العداء اللي بغى يجري مثلا عنده شي مسابقه في قمه الجبل في شي مدينه عاليه بزاف، كيديه لونترينور ديالو قبل بواحد 21 3 سيمانات لديك المدينه باش يتريني فيها. متفقين؟ Le document suivant présente les résultats des analyses effectuées chez un athlète avant et après les entraînements dans la région de La Paz en Bolivie. دابا دينا واحد العداء نترينيو بيه في منطقة جبلية وعبرنا عليه شي حويجات هما كاين في الطابلة نعطيكم دابا هنايا. هما هاد الحوايج اللي عبرنا عليه، النتائج ديال ديك الدراسة درنا هي. شوفوا معايا مزيان. عبرنا nombre des globules rouges. عقلنا على شنو الدور ديال الجلوبيل روج؟ شنو الدور ديال الجلوبيل روج؟ هما كينقلوا الاكسجين. انت ملي كدير تانسبيغي ليغ، الاكسجين كيمشي لي بومون، ولي بومون كيعطيوه للدم. فين كيمشيو في الدم كيمشيو لي جلوبيل روج بالضبط، هما اللي كينقلوا الاكسجين. متفقين؟ دونك عبرنا عند هاد العداء عبرنا النومبر دي جلوبيل روج avant l'entraînement dans les hautes altitudes. L'entraînement هنا نكمل الجملة. avant l'entraînement dans les hautes altitudes. هنا après l'entraînement dans les hautes altitudes. quantité d'hémoglobine. شنو هو الهيموغلوبين؟ هو الماده اللي وسط الكريات الحمراء اللي كتنقل لينا الاكسجين. شحال كان قبل ما نترينيو به؟ 13.5 غرام. ملي طلع في الجبل ترينا به ولات 15.9 غرام. متفقين؟ دابا نورمالمون كاين شي حوايج خاصكم تكونوا عارفينهم. جلوبيل غوج شنو هو الدور ديالو؟ هو اللي كينقل O2، والهيموغلوبين هي الماده اللي كاينه وسط لي جلوبيل غوج كتنقل لنا الاكسجين. لي جلوبيل بلون كيدخلوا في المناعه هادو في المينيتي، ما عندك ما دير بهم نتايا. بالنسبه للدار ديالنا حنا عندنا نديرو بهم. متفقين؟ دونك السؤال هو 5 كاين جوج الكيسيون. سؤال comparer les variables indiquées dans le document 5 chez l'athlète avant et après l'entraînement dans la région de La Paz en Bolivie. نعاود السؤال. Comparer les variables indiquées dans le document numéro 5 زعما في الطابلو هذا chez l'athlète avant et après l'entraînement dans la région de La Paz en Bolivie. Voilà, comparaison سهلة. السؤال هذا كادو، خاص الانسان يبقى يسقلو واحد الاسئله هادو. متفقين؟ فوالا هنا خاصني ندير جوج عوارض ياك. سندوي على l'athlète avant l'entraînement et après l'entraînement. متفقين؟ واش غنقولو؟ avant l'entraînement le nombre des globules rouges et le nombre des globules blancs et la quantité d'hémoglobine qui كانوا faibles. إلا قارنتي هذه مع هذه قليلة، قارنتي هذه مع هذه قليلة، قارنتي هذه مع هذه كانوا قلال. Après l'entraînement dans les hautes altitudes avec la région de Bolivie, on observe une augmentation du nombre de globules rouges, du nombre de globules blancs et de la quantité d'hémoglobine. Donc هذا السؤال سهل حامض. متفقين؟ دونك هذه لا كومباريزون. comparer هاد لي variables étudiées avant et après l'entraînement. قاس دوي على avant l'entraînement كي كانوا و après l'entraînement كي ولاو. احسن. ولا ممكن تقارن هذا مع هذا، تقول مثلا après l'entraînement dans la région de La Paz en Bolivie,
le nombre des globules rouges, le nombre des globules blancs, le nombre plutôt la quantité d'hémoglobine sont élevés par rapport à ceux avant l'entraînement. Mais أنا كنفضل الإنسان يكتب جوج عوارض. بقاش يدير par rapport. يدير لنا سيدي avant l'entraînement, le nombre des globules rouges, le nombre des globules blancs, la quantité d'hémoglobine était faible. Mais après l'entraînement en Bolivie, dans les hautes altitudes, il y a élévation du nombre de globules rouges, du nombre de globules blancs et de la quantité d'hémoglobine. Donc, بلا ما نكتب هذا الجواب لا نكتبو واخا نجاوب على السؤال نشوف السؤال الاخر بعدا نكتبهم بجوج يلا هذا بالي سؤال سهل عادي كلشي غيعرف ليه السؤال الموالي 5 بي Donc, en vous basant sur vos connaissances, ياك باعتماد على المعارف ديالك نتايا et les données précédentes كشي ديال التمرين درنا كامل expliquer l'impact de l'entraînement dans les zones de haute altitude sur le rendement physique des athlètes. هنا غنفكركم بواحد التمرين كنا خدمناه شحال هادي كنت قلت لكم كنهضرنا واحد الماده سميتها ايبو. شوف ما ذكرناش لي ميتوكوندري ما ذكرهمش ذكرناش لي ميتوكوندري كاع علاش جبنا لي ميتوكوندري ندوي واحد داكشي اللي عندي وصافي. واخا واحد التمرين اللي كنت راجع في التمرين كنت خدمت معاكم في الدرس شحال هادي قلت لكم بلي الانسان كيطلع الجبل ياك كيقلال الاكسجين عقلتوا الجمله عقلوا مزيان قلت لكم dans les hautes altitudes il y a diminution de la concentration d'oxygène ce qui stimule عقلوا les reins et la glande surrénale de sécréter une hormone appelée érythropoïétine. عقلتوك الهرمون سميتو érythropoïétine. دونك حنا ملي كنطلعوا للجبل كيقلال عندنا O2. الا قلال O2 راه كارثه غتقلال لا ريسبيراسيون يقلال ATP غتسخف تجي كاين شي كيطيحوا كوما بحال عندهم فقر الدم كيطيح كوما يقدر يموت. دونك الجسم باش كيدافع علاش كيدير ملي كيحس بان O2 قلال عنده في الكليه ديالته واحد الجليده كاينه الفوق ديال الكلاوي سميتها سورينال اش كدير كتفرز واحد الهرمون سميت داك الهرمون سميتو ايغيتروبويتين ايبو سميتو ايبو بي او كرمزوا ليه هو سميتو ايغيتروبويتين كامله. داك لي بو اش كيدير كيحفز الجسم باش يفرز لينا باش يكثر لي غلوبيل غوج باش يكثر شنو يكثر لي غلوبيل غوج باش لي غلوبيل غوج كينقلوا بزاف ديك الاودو اللي كينقلوه ما كتضيع لك حتى حاجه دخلتي 50 نقلوها كامله. دونك تزاد لا كونتيتي دو ياك ترونسبورتي فيغ لي سيلول فوالا كتزاد لا كونتيتي دو ترونسبورتي فيغ لي سيلول دونك كتزاد لانتونسيتي ريسبيراتوار وكتزاد لا تي بي برودويت. متفقين؟ رجعوا المثال دابا ديالنا هنا دابا تخينا مشى ديك المنطقه اللي هي عاليه اللي غيدير فيها السباق 3 شهور 3 الاسابيع قبل باش يتريني. ملي ترينا اش وقع ليه كثاروا ليه لي غلوبيل غوج وليموغلوبين الغلوبيل بلون ما كيهموناش حنا ليموغلوبين. دونك هادو اش غيديروا ils vont transporter une quantité élevée d'oxygène vers les cellules غيحاولوا ينقلوا اكبر كميه ديال الاكسجين vers les cellules وبالتالي لي سيلول يوقع لهم غيزيدهم اوضو بزاف دونك غدار لا ريسبيراسيون سيلولير بزاف دونك غتصاوب لا تي بي بزاف وغيتحسن لو روندومون دي زاتليت. نعاود اسمع لي الدراري دابا هاد الرياضي 3 الاسابيع قبل ما يجري في قمه الجبل مشى ترينا ملي ترينا تما اش توقع له ملي كان اوضوه قليل الجسم ديالو كثر من لي غلوبيل غوج كثر من لي غلوبيل غوج ومن ليموغلوبين وبالتالي شنو الدور هادو هما كينقلوا O2 دونك يفون اسيغي ترونسبور ماكسيمال دوكسيجين فيغ لي سيلول دونك لي سيلول غيوصل لهم O2 بزاف ملي غيوصل لهم O2 بزاف غيديروا لا ريسبيراسيون بزاف وملي غيديروا لا ريسبيراسيون بزاف غادي يصاوبوا ا تي بي بزاف وملي غيصاوبوا ا تي بي بزاف غيتحسن لو روندومون ديالهم غيجريو مزيان غيديروا دي ريكورد اللي هما قصار.
فهم دري ما مفهومش، فهم ولا لا؟ دونك نحاول نكتب لكم جواب السؤال الخامس. دونك بدا ا 5 ا، نديرو كومباريزون ياك 5 ا avant les entraînements قبل ما يتريني اش قلنا؟ لو نومبر des globules rouges et blancs et la quantité d'hémoglobine ياك la quantité d'hémoglobine sont faibles. الجملة دابا après les entraînements le nombre des globules rouges et blancs et la quantité d'hémoglobine ياك sont devenus très ولا sont élevés بلا ما نطول sont élevés. متفقين؟ دابا هذا كلشي غيدير الجواب قعدنا بي متفقين؟ جبت لكم لا كيسيون بي قلت لكم en vous basant sur vos connaissances et les données précédentes expliquez l'impact de l'entraînement dans les zones de haute altitude sur le rendement physique des athlètes. خاصنا نجمعوا كلشي واش كنا نقولوا. سمعنا مهدي الانسان ملي كيطلع الجبل كيدوز واحد 3 اسابيع تمايا اش يوقع ليه؟ كيكثر ليه؟ كيكثروا لي غلوبيل روج مع ليموغلوبين. نشرح لكم واش هو لي غلوبيل روج بحال الكاميونات بحال لي كاميون كيترونسبورطيو. اش الدور ديالهم؟ كيهزوا الاكسجين من لي بومون كيديوه لي سيلول. الا عندك غير 4 ديال الكاميونات شحال غتهز؟ 4 ديال الجزيئات ديال الاكسجين من لي بومون للدم. الا عندك 600 غلوبيل غو شحال تهز؟ غتهز 600 موليكول دوكسيجين. غتديها منين؟ غتديها من لي بومون للدم. دونك قد ما كثاروا لي غلوبيل غوج قد ما كتكثر لا كونتيتي دوكسيجين ترونسبورتي. دونك قد ما كيكثر لينا كيكثر لي غلوبيل غوج قد ما كتكثر la quantité d'oxygène transportée. Je reprends. Donc, les zones de haute altitude. Les zones de haute altitude. Pour s'adapter à la diminution de la quantité d'oxygène, le corps sécrète ou bien multiplie les globules rouges. Multiplication des globules rouges. Ces globules rouges, lorsqu'ils se multiplient, ils deviennent en quantité très importante avec l'hémoglobine, ce qui assure la transmission d'une quantité élevée d'oxygène vers les cellules. Donc les cellules s'approvisionnent avec une grande quantité d'O2. Donc il y a une augmentation de l'intensité respiratoire. Donc une production élevée d'ATP, ce qui va permettre aux athlètes d'améliorer les rendements ou bien le record réalisé. نعاودها لكم بالدارجه. سمعوا راه مهمه بزاف هادشي خاصكم تفهموها. خاصكم تعطيكم بحال هكا ما تحفظ. دونك تفرض صور معايا واحد عنده سباق غدا في افران، هو ساكن في كازا. الا قارنتي واحد ساكن في كازا قبلنا واحد ساكن في كازا وواحد ساكن في افران، اللي ساكن في كازا تما الاكسجين كثير في الهواء، دونك الدم عنده قليل، ما محتاجش هو بزاف ديال الكريات الحمراء
باش ينقل الهواء، حيت الهواء موجود اصلا غير عطاه الله مشت. اودو في الهواء كثير. واحد في افران عنده اودو في الهواء قليل. دونك الحل ديالو هو انه خاص الدم ديالو كيوليو فيه بزاف ديال الكريات الحمراء. داكشي علاش الا قارنتي واحد ساكن في كازا مع واحد ساكن في افران، اللي ساكن في كازا عنده الكريات الحمراء قلال. نعاود، الا قارنتي واحد في كازا مع واحد في افران، اللي في كازا ياك الاكسجين موجود، دونك عنده الدم قليل، عنده الكريات الحمراء في الدم قلال. اللي في افران الاكسجين تما قليل، دونك عنده الكريات الحمراء قلال، بليتو كتار. متفقين؟ اللي في كازا شنو عنده؟ الاكسجين في الهواء كتير، دونك عنده كريات حمراء قليله. اللي في افران عنده الاكسجين قليل في الهواء، اذا عنده الكريات الحمراء كتار. وإلا قارنا انسان كيعيش في مناطق الشمال، مناطق الشاطئيه، يعني قريبه للبحر، تما الاكسجين كتير، دونك الناس تما عندهم الدم عندهم قليل، الكريات الحمراء عندهم قلال، ما محتاجينش بزاف ديال الدم، حيت اوتو عندهم اصلا موجود في الهواء. واحد في افران حيت عندهم الاكسجين قليل، باش كيعوضوا ديك قله الاكسجين في الهواء، باش كيعوضوها كيعوض لها بكثره الكريات الحمراء في الدم ديالهم، يكون الكريات الحمراء عندهم في الدم كثيره بزاف. الا هزينا واحد من كازا ديناه لافران وتيجري مزيان في كازا، وديناه لافران الغد باش يجري، غيجي هو الاخر مع صاحب افران، مع ولاد افران في الشجره. علاش غيجي هو الاخر؟ حيت هو مسكين ملي غيمشي لافران ما مولفش هو مع الاكسجين قليل، الدم عنده قليل الاكسجين قليل، دونك عنده مشكل كبير. ما غاديش يعني الاكسجين ما يبقاش عنده كثير، غيقول عنده الاكسجين قليل في الدم، غير لا ريسبيراسيون ما دارش مزيان، غتكون عنده الطيب قليله، غيعيط غير. شنو هو الحل اللي كنديرو؟ وغنديه واحد 3 اسابيع قبل، مثلا عنده السباق من هنا لشهر 7، غنديو حنا من دابا سير الافران، ديو تسمية الترين تمايا. ملي غيتريني تما غيولف، غيلقى الاكسجين قليل، ملي غيلقى الاكسجين قليل الجسم ديالو كيكثر من الكريات الحمراء، باش يكثرهم خاصو 3 الاسابيع كيكثروا، كيكثر من الكريات الحمراء، غيولي عنده واش غيولي عنده هو؟ غيولي عنده كريات حمراء بحالو بحال ولد افران، غيولي عنده هو كثار. متفقين؟ وبالتالي غيولي اودو يوصل للخلايا ديالو مزيان، وغيديروا لا ريسبيراسيون مزيان، وغتصاوب لا تي بي مزيان. متفقين؟ وغيتحسن لو روندومون انرجي ديالو. متفقين؟ واش مفهوم الدراري؟ دونك ها نتوما شو معايا دابا اش نقول لكم. دونك لونترينمون، ها نتوما لونترينمون لونترينمون ياك لونترينمون دون لي زون de haute altitude de haute altitude. اسمع لي مزيان شنكتب altitude ياك permet au corps de quoi de اش كيخلي الجسم يدير de multiplier bien d'augmenter احسن باش نطول الجمله d'augmenter le nombre des globules rouges et de la quantité d'hémoglobine. Ce qui permet le transport d'une quantité élevée ce qui permet le transport d'une quantité élevée d'O2
O2 vers les cellules. Donc, augmentation de l'intensité respiratoire. Donc, augmentation de l'intensité respiratoire. Voilà. Et de la quantité d'ATP produite. Donc, une amélioration du record enregistré. نعطيكم واحد المثال باش تفهموني مزيان. كان هشام القروج ملي كيبغي يترين فين كيمشي لإفران. إفران علاش إفران؟ حيت تما اوت التيتود ياك اوت التيتود يعني غير كاين عندنا اودو تما قليل دونك لو كور ديالو غيكثر من لي غلوبيل غوج. دابا اش كيولي عنده الغلوبيل غوج كثار وغيجي يتصابخ في كازا. ها الغلوبيل غوج كثار وها ياك وها الاكسجين كثير في كازا دونك غيمشي يدير غوندومون طالع مزيان يعني كيجري بالزربه وكيربح. صافقين؟ دونك هذا هو لوبجيكتيف من هاد التمرين هذا، هو نهضروا على لي هوت التيتود. غير كانت واحد الحاجه ناقصه باش نكملوها هي ديك ايبو. بالفكره العامه خاصني نقول لك باش تعقلوا ليها. تصنتوا لي مزيان. الانسان اللي كيطلع في لي هوت التيتود في اش كيوقع في الواقع، الانسان ملي كيطلع في لي هوت التيتود الجسم ديالو كيديتيكتي داك لا ديمينيسيون دو لا كونسونطراسيون دو 2. C'est pour cela il sécrète une hormone appelée EPO. كنسميها érythropoïétine. EPO. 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 Cette hormone, اش كدير؟ il active la moelle osseuse rouge, داك النخاع العظمي الأحمر pour produire les globules rouges. كتكثر من les globules rouges في الدم pour produire les globules rouges. متفقين؟ ياك provoquant une augmentation de la quantité des globules rouges dans le sang, ce qui va permettre le transport d'une quantité élevée d'oxygène vers les cellules et pour augmenter l'intensité de la respiration cellulaire et afin d'augmenter la concentration d'ATP produite et d'améliorer le rendement. Donc نتوما عقلوا عليها. إلا طلعتي لقمة الجبل كيقلى الأو2، إلا قلى الأو2 الجسم ديالك كيفرز واحد لوغمون سميتو إيبو. داك إيبو كيكثر من لي غلوبيل غوج. إلا كثروا لي غلوبيل غوج كنترونسبورطاو أودو بزاف لي سيلول. أودو بزاف لي سيلول كيتزاد لا ريسبيراسيون سيلولار دونك كتزاد لا تي بي برودويت دونك كيتحسن لو روندومون دي زاتليت. واو فهم هادشي. دونك هذا هو لوبجيك ديال التمرين وديال بزاف التمارين بحال هكا تحطو.